عالسلامة. تو باش نشوفو تو سكي لاي اوت، تو سكي ديزاين وكل شيء. باش نشوف كان حل البروجي جديد معناتها مازال فارغ. نمشي للاي اوت، نحل اكتيفيتي مين. لهنا نلقى ديزاين، نلقى الكود نتاع الفيو اللي هو اكس ام ال، ولهنا عندي ديزاين. كان ما ظهرش نتكليك على بريفيو يطلع لك. لهنا عندي ديزاين هكا، يفيشيلي ديزاين هكا. لهنا نلقى بارتي فوق فما constraint layout في وسطها text view. اللاyout شنيا هي اللي حط فيها لي كومبوزون. سولون اللاyout نتاعك باش يكون البوزيسيونمون تاع الكومبوزون اللي في وسطها. هنا باغ اكزومبل باش نلقى constraint layout في وسطها text view centré horizontal و vertical. هنا باش نشوف نجرب هذايا نحاها ونبدلها linear layout. هنا قبل ما نبدل linear layout نشوف لي تيب دي layout اللي عندي plusieurs types تاع layout. عندي constraint layout عندنا linear layout horizontal vertical guideline horizontal vertical. عندنا frame layout، عندنا table layout، عندنا table row space. نجربو تو نعملو linear layout. كما شفنا فما دو مود، سواء نخدم مود ديزاين سواء نخدم مود تكست. نجرب تو نخدم مود تكست نشوفوها كيفاش تصير. اول حاجه شنو باش نعمل، باش نجي الكونسترينت لايوت هذايا ردا لينير لايوت. لهنا كيما نشوفوا اللينير لايوت ولا الكونسترينت لايوت ولا اللي هي عندها دو اتريبيو مهمين ياسر اللي هما الويدث والهاي. الويدث والهاي هنا فما ماتش بارنت معناتها قد البارون نتاعها هي البارون نتاعها هي ليكرون كامله معناتها قد ليكرون. هنا فما تروا تيب معناتها تروا فالور نجم نحطو، سوا ماتش بان سوا راب كونتانت قد الكونتوني اللي في وسطها، وفما سوا فالور نعطيه مثلا 100 دي بي. شغل هنا ولد اصغر راب كونتانت ولد ما هيش باينه جمله على خاطر ما فيها حتى شيء، وماتش بان قد البارون. هنا نجرب نزيد تكست فيو. تكست فيو هو تكست نفيشي فيه تكست معناتها بلاصه نفيشي فيها تكست. هنا مثلا نحطها ماتش باند قد البارون، والويدث ماتش باند، والهاي راب كونتانت. التكست اللي في وسطها نعطيها تكست. هنا عنا اتريبيو اسمه تكست، نحط التكست اللي نحب عليه. مثلا نحط هلو تونيجيا. هنا كما نشوفو في الديزاين عنا الويدث قد البارون هكا كاملة للآخر، والهاي قد الكونتوني اللي في وسط. لأن نحب الويدث يكون زادا هو قد الكونتوني اللي في وسط. ردو راب كونتانت هكا ولد صغيرة كما نشوفو هنا. كان نحب نزيد تكست آخر هلو تونيجيا 2019. هنا نعطيه مش تكبر. هنا كي نعطيها نجم نعطيها تايب فيكسن، نقولو مثلا 100 دي بي. هنا كيما نشوفو 100 دي بي ما كفتش باش تحط التكست هذاك الكل في ليني واحدة، ردها في دو لين. رجعها راب كونتانت. هنا فما دو تيب كيما قلنا تاع لينير لايوت، فما اوريزونتال و فيرتيكال. طب باش نحط لها الاورينتيشن نتاعها هي بار ديفو اوريزونتال، نحط الاورينتيشن نتاعها فيرتيكال. نزيد إليمون آخر، نزيد مثلا تكست فيو آخر، نحط الويدث قد الكونتوني نتاعها والهاي قد الكونتوني نتاعها، والتكست نيو تكست. شوفهم كيف جاو تحت بعض. لو كان نبدل هذيا الاورينتيشن ردها هوريزونتال يوليو بجنب بعض، يوليو بجنب بعضهم لصقوا لبعض. نحب نعمل اسباسمون ما بين التكست هذا والتكست هذا. فما اتريبيو اسمه مارجن فما مارجن يعطي كي نحط مارجن هكا هو يمشي معناتها الفالور باش نحطو باش يابليكيه في المارجن باتم او باتم وتوب وليفت ورايت. نجرب انا نعطيه كان مارجن ليفت،
نعطيه باغ اكزومبل 16 دي بي، هاكا فما اسباس ولا. دوكا نزيد تكست اخر كيما هذا، باش يجي زادا بجنبو باش يكون هكاك. دوكا نحب نرجعهم فيرتيكال، نرجعهم فيرتيكال، ونولي معادش نعطي مارجن ليفت، ردو مارجن توب، نجي مارجن ليفت هذي ردو توب، هذي كيف كيف يولي مارجن توب. هذي بالنسبة لللينير لاي اوت. تو باش نشوفو الكونسترينت لاي اوت. بالنسبة للكونسترينت لاي اوت نجي نبدل هنا رد constraint layout، نجرب نزيد text view، نعطيه width قد الكونتينيو متاعها وهاي قد الكونتينيو، والتكست نعطيه مثلا hello Tunisia. نجي لهنا نعطيها هي بار ديفو كما نعطيهاش دي constraint layout هي تخدم بالconstraint كما نشوفو في الديزاين. هنا نجم نحطها وين نحب، اما مادامني معطيتهاش دي constraint معناتها دي constraint معناتها عبارة البوزيسيون باش تبقى بوزيسيون 0 0. دوكا نجرب الرنا هذايا باش نلقاها ديما في بوزيسيون 0 0 على خاطر معطيتهاش دي constraint. تو انا نحبها مثلا تكون سونتري اوريزونتالمون، معناتها سونتري في الاوريزونتال. نجي نعطيها من هنا، نربطها من هنا، نربطها على اليسار على اليمين، هنا تولي سونتري اوريزونتال. نحب زادا سونتري فيرتيكال، زادا نربطها كيف كيف نربطها من فوق. شوف كي معطيتهاش دي كونسترينت جات في البوزيسيون 0 0، نعطيها دي كونسترينت اوريزونتال فيرتيكال تجي سونتري يعني. باش تستاهل نعمل ريفريش، جات سونتري. باهي تو اون سوبوز نحب نصنع فيو سايني باغ اكزومبل فيها ايماج، هنا باش نشاشي نكتب ايماج فيو باغ اكزومبل من فوق، نجي نحط ايماج فيو لهنا، هنا يقولي سيليكسيوني لي التصويرة اللي في وسطها، باغ اكزومبل نحط التصويرة متاع الايكون، نجي لهنا نحطها. باهي نحب هذايا تبعد من فوق، هنا كي نكليكي لهنا يربطها لي من فوق، نجي نحطلها مثلا تبعد من فوق 40 دي بي، نحبها سونتري اوريزونتال جنسي، نربطها من هنا تكون اوريزونتال سونتري اوريزونتال. تو باش نزيد دو ايديت تكست، هذه ايديت تكست باش نحط فيها ايديت تكست. هنا فما بالنسبة ايديت تكست فما بلين تكست معناتها تحط فيها اي تكست، هنا باسورد يجيب باسورد معناتها كي باش نكتب فيها باش يجيبلي اللي كتبتو معناتها دي زيتوال. هنا بالنسبة للباسورد نيميريك يجيبهم لي دي زيتوال، اما الكلافي تطلع لي نيميريك. فما ايميل يجيب لي معناتها الكلافي لي بوطون اللي فيها الكلافي فيها الالت وفيها البوان، نكتب باش نجم نكتب ايميل. هنا الفون يجيب لي كلافي فون باغ اكزومبل، انا نحب ايميل وباسورد باش نجي نزيد لهنا ايميل، هنا نحطها تبعد على الايماج باغ اكزومبل 35، نحب سونتري هوريزونتال وهي تكون قد البارون وتبعد ويت، عندها مارجين ويت ومارجين ويت. من هنا نجي نبدللها اللاي اوت ويت ردو ماتش بارنت. نجي لهنا فما هي عندها اتريبيو تكست وهينت، تكست هو التكست اللي في وسطها، وهينت هو التكست يبدا جري، كي تكليكي عليه يتنحى، كي تجي باش تكتب يتنحى. وكيف كيف تو باش نعملو الباسورد، دراج اند دروب باسورد
نربطها من فوق نعطيها مثلا 35. نجم نعطيها كالعادة على اليسار وعلى اليمين، نعطيها ماتش باند، ماتش كونسترينت. كيف هذا ماتش كونسترينت يعني باش تخلي لك الويت ويدث من هنا، خلي لك ويت مارجين من هنا، ويت مارجين من هنا، وتاخذ الباقي الكل. نجي لهنا نعطيها كالعادة هينت. شغل هناك كي نكتب في التكست يجيني دي بوان، نولي نكتب في الهينت باش يجيني تكست كريب. نكتب وورد يطلع لي تكست جري. تا شني مازالت لي بوطون فيها ساينين كالعادة. نربطها من فوق نعطيها تبعد par exemple 32، نعطيها من هنا ومن هنا، نعطيها تبعد 8 ونقولو match constraint، نقولو لهنا ساينين في التكست نتاعها، نحط ساينين. تو نحب نتستها هاديا، راني نشوف الريزلتا نتاعي. هناك نجم نبدللها الكولور باك جراوند كولر وكل شيء. هذا اللي عملناه تو مود ديزاين، هذا جينيري من الكود هذا الكل، نجمو نقراوه نفهموه. شغل هنا كي ترنت نجم هنا نكبر شوية باش تبان أوضح. هنا عندي ايميل، كي نكليك على يطلعلي كلافيي ايميل دو تيب ايميل، نكتب مثلا هنا عندي بوان هنا باسورد، نجم نحط الباسورد باش يجيني دي بوان. كليك هنا وبعد كليك ساين. هذه بالنسبة للكونسترينت لاي اوت. هنا تو نجم نشوف الكود هذا تو باش نفهموه. تو باغ اكزومبل عندنا الايماج هذايا، نلقاو لهنا عندنا عطاه اي دي هذايا باش نجم نكسيدي لها في الجافا. هنا عندك الويدث عطاها راب كونتنت قد الكونتوني اللي فيها، والهاي قد الكونتوني اللي فيها. لهنا عطاها مارجن ستارت اللي هو مارجن ليفت، مارجن توب، ومارجن اند اللي هو رايت. ولهنا عنا constraint and to and of البارون. لهنا عطاها زادا start to start of البارون، top to top بارون. هذي نحبو نكوديوه وحدنا. constraint layout كيفاش نعمل؟